السلام عليكم ورحمة الله اخواني المشاهدين والمشاهدات. اليوم ان شاء الله غادي نديرو دوار من دواوير جماعة تيقي ان شاء الله، وغادي نعرفكم بهذا الدوار اللي سميتو ايت افراد. كيتواجد هذا الدوار في دوار أومزكرت الذي ينقسم إلى ثلاثة أجزاء. أومزكرت ممكن نقولو ايت افراد، ايت مالك، جيفري. ايت افراد هو اللي كيكون في الاول الى جيتي من تيقي، وكيكون في الاخير الى جيتي من طريق انسيس. هاد الدوار كينقسم على جوج ديال الاجزاء، كيفصل بيناتهم هاد الواد، والديور كاينين في الجبل، كاينين في الجبل اليمين والجبل اليسار. ايه ايت افراد دوار أومزكرت جماعة تيقي عمالة قيادة مزار عمالة أكادير إداوتنان. من ناحية البعد عن المركز ديال جماعة تيقي يمكن تقريبا راه كاينه شي 12 كيلومتر هكاك حتى 15 كيلومتر باش كيبعد هاد الدوار على المركز ديال جماعة تيقي.